المتصلين طيلة الأسبوع راح يدخلوا ضمن المسابقة أو الفوز بالعمرة المهداة من شهرة. شهرة. ونبيلة شباح راح تختار لنا اسم فائزة أو اسم فائز بالعمرة مهداة من وكالة أسفار شهرة. ان شاء الله يربح عليا كما يقول لك سعيدة دوحة من العاصمة. ألف دوحة. ألف مبروك. سعيدة دوحة. سعيدة دوحة من من العاصمة. الجزائر العاصمة اللي فازت معنا بعمرة مهداة من وكالة الأسفار شهرة. نقولها ألف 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 مبروك. عمرها ومبروك كامل. مقبولة ان شاء الله. إن شاء الله يا رب، ومبروك على الفائزين كامل. كامل. والناس.